بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه وأشكره على ما أولانا من كثير الهبات والنعم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عظيم الرحمة شديد النقم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أوتي جوامع الكلم فبلغ عن ربه شريعته بأفصح لسان، وهدى وعلم، فصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ممكن ماشي دائما. بالطبع يمكن للانترنت ان تعوض الكتاب. ما قدروش نعوضوا الانترنت بالكتاب. في رأيي لا يمكن أن تعوض. الكتاب هو مثلا الأصل. بالطبع يمكن للانترنت ان تعوض الكتاب، وذلك لسهولة البحث، وفي بعض الأحيان تكون بعض العروض كثيرة، لذلك نلجأ للانترنت. وفي بعض الأحيان أيضا توجد صعوبة في البحث عن الكتاب، مثلا نكون بحاجة إلى مرجع ما نوجدوش في الجامعة هنايا ولا في الولاية اللي رانا فيها. بالنسبة للانترنت في رأيي أنا ما قدروش نعوضوا الانترنت بالكتاب. حاجة صعبة باش نعوضوا الانترنت كتكنولوجيا متقدمة بالكتاب اللي كان قديم، عندنا فيه سلف، عندنا نسبوا فيه الإحالات، نسبوا فيه على خاطرش ايضا سبه واحده اخرى ما نقدروش نعوضوا الانترنت بالكتاب، بويسك فيها نصيبوا فيه اخطاء بزاف، نصيبوا فيه اخطاء ماشي كل ما زعما ما نصيبوا في الانترنت هو صح. قادر يكون اقتباس، قادر يكون زعما سرقات في المعلومات، قادر ما نصيبوش الاحالات صحيحه، ما نصيبوش المراجع، ماشي كيما الكتاب نزيدوا نثقفوا ونزيدوا انا في رايي هذا هو. ما تقدرش الانترنت تعوض الكتاب ان شاء الله. إذا عصيت الشبكة العنكبوتية أو العنكبوتية كما يقولون، وأصبحت مرجعا لكل واحد في ميدان العلم والاطلاع والبحث أو حتى في باب الفضول. ولكن السؤال الذي يطرح نفسه: أيمكن أن تكون في يوم من الأيام هذه الشبكة بديلا عن الكتاب الذي لا يمكن بحال من الأحوال أن ينكر أحد فضله؟ ولكن المقاربة اليوم هي بين هذا الكتاب وبين استعمال الشبكية. الثابت علما أن للمقروئية في النفس من الصفحة أثر ورسوخ في الذهن وفي البال، وتركيز دائم مستمر مع القارئ أو مع حامل هذا الكتاب. ثم أضف إلى ذلك أن المعلوماتية وشبكتها لا يمكن بحال من الأحوال أن تكون دائما مرجعا علميا أو ثبتا علميا مركزا فيه البحث بالكيفية التي يمكن أن تكون، أو حتى من حيث المصداقية ومن حيث المرجعية والتوثيق لا يمكن بحال من الأحوال أن نطمئن إلى كل ما في هذه الشبكة، وليس لنا بديل أبدا عن الكتاب الذي به حفظ العلم في الصدور. نشكر خلية الإعلام والاتصال. في الحقيقة السؤال الذي طرحتموه: هل يمكن للإنترنت أن تعوض الكتاب؟ السؤال هذا يحتاج إلى جواب، والجواب قد يكون واسعا وقد يكون ضيقا بحسب ثقافة الذي يطلع أو يألف حمل الكتاب وقراءة الكتاب. إن لم نسبق الأحداث، الكتاب قراءة طبيعية كلاسيكية، الانترنت قراءة حديثة عصرية مودرنيزم. لكن من ناحية التطبيق العملي شتان بين حمل الكتاب بين يديك وقراءته وبين الجلوس على شاشة الانترنت وشاشة الإعلام الآلي. هناك فرق شاسع. للذين جربوا العملية الأولى، عملية قراءة الكتاب العادي بين يديه والجلوس أمام شاشة الإعلام الآلي لقراءة الكتب الإلكترونية، هم الذين يدركون ذلك. هذه قضية محل تجربة. الجواب الثاني للباحثين والراغبين في سبر أغوار المعلومة، هي في الحقيقة تتحقق في الكتب
كثيرا ما تتحقق على مستوى الانترنت. ثالثا ان الكتب الموجوده او المعلومات او البحوث الموجوده الانترنت معرضه للتشفير، معرضه للقرصنه، معرضه للسرقه، معرضه للاهمال، معرضه للتشويش، معرضه للتشويه. اما الكتب الاصليه المطبوعه عاده لا تتلف هذه الموضوعات او محتويات الكتاب الا اذا اصيب الكتاب برمته بالتلف. النقطه الثالثه الكتاب العادي، أي كتاب في أي موضوع في أي مجال، من ناحية الفهرسة ومن ناحية الأمانة العلمية ومن ناحية التوثيق ومن ناحية سهل الاطلاع عليه. أما من ناحية الفهرسة والتوثيق إلى غيره في الكتاب الإلكتروني أو في البحوث الموجودة على شبكة الإنترنت، تقريبا كثير من الطلبة يشتكون من صعوبة في الوصول إلى هذه التوثيقات وإلى هذه الحصائل العلمية، خاصة في العلوم الدقيقة. لكن بين هذا وذاك الباحث الآن أو الأستاذ هو بحاجة ماسة إلى الكتاب العادي الكلاسيكي، في نفس الوقت على حسب الظروف التي تتاح إليه، كذلك هو بحاجة إلى الكتاب الإلكتروني، وخفيف الحمل خفيف الوزن ثقيل المعلومات. الآن تطورت التكنولوجيات حتى أصبح بما يسمى بالفلاش ديسك، تستطيع أن تحمل فيه أكثر من 1000 ولا 2000 كتاب. ولذلك هذه نظرية فقهاء الإسلام، خفيف يعني ما خف حمله وزاد وزنه، هذا تقاس على الذهب. الآن فلاش ديسك ولا ميكرو بورتابل لابتوب خف حمله، ولكن وزنه وما يوجد فيه يعوض كثير من المكتبات والرفوف التي ربما توجد في الجامعات وتوجد في مراكز البحث والدراسة. في الحقيقة نحن بحاجة ماسة إلى كليهما، إلى الكتاب العادي وإلى الكتاب الإلكتروني، من أجل التحصيل والوصول إلى المعلومات بأمانة علمية تامة. فيما يخص قلت الفوائد تاع الانترنت، اسكو تقدر تعوض الكتاب ولا ما تعوضهاش؟ انايا نورمالمون تبان لي تعوضها، باسكو انا استفاديت منها بزاف، واي حاجه تحوس عليها في الانترنت تصيبها، سواء الميموار سواء البحوث اللي تبغي تخرجهم. صافي ماناش نقولوا تعوض الكتاب 100%، بصح المهم تصيب فيها زعما فائده كبيره. باغ اكزومبل انا استفاديت منها في الدروس تاع الموسيقى. باغ اكزومبل نقري الموسيقى في المركز الرياضي الجوهري، نخرج منها في واحد ليسيت، نخرج منها لي كور نستخدمها. صافي ما نظنش تبان كاش كتاب، ما نصيبهاش بالك. واه ميم حتى الطريقه كمان في اليوتيوب الفيديو من زعما مسهلين لك بزاف، زعما تجيك ساهله بارابور مع كتاب بروفا قدامك جيسمون كفاهم زعما، وميم في اي وقت تبغي تستعملها.
يمكن الانترنت ان تعوض الكتاب، لان في نفس الوقت يمكن الاستغناء عن كلا الطرفين، لان الانترنت نعتبرها كالوجه الجديد للكتاب، هي وجه جديد للكتاب، ومع ذلك يكون منه السلبيات والايجابيات. نجد ان المكتب الانترنت والمكتبه الالكترونيه هي عباره عن مجموعه من الكتب والمصادر يمكن ايجاد كم هائل من المعلومات. اما الكتاب نجده محصور، يعني الكتابه تقصر، اما الانترنت نجد فيه المعلومات بصفه شامله وكامله. لا يمكن الانترنت ان تعوض الكتاب، لان الكتاب رغم انه مصدر او مرجع يبقى كتاب. فيه لديه معلومات كثيره، وهو وسيله قديمه عن الانترنت. يعود الطالب على البحث، لان الانترنت اسرع. تبحث عن كتاب تجده بسهوله. الكتاب افضل من الانترنت. نقول أن الإنترنت أفضل لأنها من ناحية السرعة أسرع، في طريقة جمع المعلومات تكون بسيطة، عكس الكتاب يتطلب منك قراءة جميع الصفحات، يكون زعما الوقت يدي وقت بزاف، ماشي كيما الإنترنت سهلة بسيطة. الإنترنت تعوض الكتاب، لأن الكتاب وجد في كل مراحل، ولحد الآن مازال موجود، ولكن الانترنت فيها عدة مقومات وعدة عناصر تساعدنا في حياتنا اليومية، فهي تعبر عن الآراء، تعبر عن مجموعة معلومات، وفيها معلومات سهلة، لكن إن أحسن استعمالها، وأن الكتاب يبقى المصدر الأصلي. الكتاب هو المصدر الأصل، وهو الذي يعود الباحث على التقدم والبحث في مجال بحثه، والإنترنت هي أسرع وسيلة تجمد الإنسان في بحثه وتعجز الباحث على البحث. لا يمكن للكتاب أن يحل محل الإنترنت، وهذا لا يعني إلغاء للإنترنت كوسيلة للعولمة، فالكتاب تعودنا عليه منذ المرحلة الابتدائية، فهو الصديق الوفي للإنسان. فعندما نداوم على قراءة الكتب تعطينا نوع من التشويق بدلا من الانترنت. فمثلا عندما نجد أن أي باحث يعطي في مؤرخ يكتب في كتاب فقرة ما ولم يذكرها في تلك الكتاب، يحيل نوع من التشويق لأن نتطرق إلى كتاب آخر، بينما الانترنت تعجز الطلبة عن البحث، فهي وسيلة سهلة ومعجزة في نفس الوقت. بطبيعة الحال لكل هدفه، وواجبنا استغلال يعني كل ما تتيح لنا التكنولوجيا حتى نستطيع أن نرتقي في ميدان العلم. يقدم الانترنت الكتاب، والكتاب يقدم على الورق، ولكن لا غنى لهذا الكتاب عن الطالب، لأنه وخير جالس في الأنام كتاب، فالكتاب تضعه عند رأسك وأنت مستلقٍ وأنت واقف وأنت لست أدري، تستطيع أن تصفحه وأنت تمشي، تستطيع أن تقرأ حتى اليوم، يعني ما يسمى يعني بالكتاب الجيل، وأنت لست أدري يعني في القطار، وأنت لست أدري في السيارة، تستطيع أن تقرأ بكل حرية. تستطيع نعم أن تقرأ من خلال جهاز الإعلام الآلي، ولكن يبقى الكتاب دائما هو ركن الزاوية وهو حجر الأساس، يبقى في المقدمة، ثم باقي الأشياء الأخرى تستطيع أن تكمله، وتستطيع نعم أن تضيف إلى فائدته فوائد أخرى. ولا ضير أنه الإنسان يستعمل الكتاب الورقي والكتاب الإلكتروني، لكن مع ندرة في بعض الأحيان مع ندرة الكتب الورقية نحتاج إلى الكتب المطبوعة، ولكن الكتاب الورقي عنده ميزة خاصة أنه أصلا في قضية المراجعة قضية القراءة أنك تستوعب أكثر من الكتاب الإلكتروني. ضف إلى ذلك عامل الصحة، جهد العينين، هذا ما يميز الكتاب الورقي على أنه خاصة نحن كدارسين للتاريخ فيه ندرة في بعض الأحيان، فيه ندرة الكتب أمهات المصادر الورقية،
لهذا لابد الرجوع إلى يعني من مستحسن أنك تبحث عليهم في النت، ولكن يا حبذا يكونوا متوفرين ورقيا. أنا من الناس اللي تأيد فكرة الكتاب الورقي أحسن منه. بسم الله الرحمن الرحيم. دكتور شرف عبد الحق، أستاذ التاريخ والحضارة الإسلامية بكلية العلوم الإنسانية والاجتماعية، رئيس المجلس العلمي للكلية. فيما يتعلق بالسؤال الذي تفضلتم به، هل الإنترنت تعوض الكتاب؟ ولا شك أنه الإنترنت ربما هي أصبحت اليوم من الوسائل التي تحفز كثيرا على البحث، وهذا الشبكة العنكبوتية إلى سنوات قليلة ماضية ربما أثبتت وجودها على الساحة العلمية، خاصة في ظل نشر عدد هائل من الكتب من المجلات كذا في صيغة PDF. سهلت كثير مهمة الباحث مهمة الطالب، لكن في الأخير دائما يبقى للكتاب قداسة، يبقى وجود الكتاب بين يدي الباحث حاجة مهمة جدا. ربما وقد صدق الشاعر حينما قال خير جليس في الأنام كتابه. ودون ما شك الإنترنت عندها إيجابيات، حضور الكتاب عند الباحث عنده إيجابيات، لكل جانب عنده مزية خاصة، لكن دائما يبقى وجود الكاتب أو كتاب بين يدي الباحث أمر لا مفر منه. بالنسبة لي الكتاب الإلكتروني أحسن من الكتاب الورقي، لأنه مختصر وسريع. وأما الكتاب الورقي من ناحية إنه طبيعي من الناحية القراءة، ولكن الكمبيوتر يحمل عدد كبير من الكتب. السلام عليكم. كما كتشوف حنا الانترنت ما نقدروش نستغنوا عليه خاصة في أيامنا الحالية، لكن هذا ما يمنعش باللي أن وجود الكتاب يبقى على الأهمية تاعها عندنا كما نعرفوا بلي الانترنت في جميع الميادين في الوقت الحالي في العصر المعاصر، وهي ما نقدروش نستغنوا عليها باش راها في كل الميادين. بصح الكتاب يبقى هو الاول والاخر، لانه خير انيس للجالس، ما نقدروش نستغنوا عليه لانه فيه واحد الامتيازات افضل من الانترنت. الانترنت فيها سلبيات بزاف. ما يتعلق بالعلم او المفاضله او يعني بين الكتاب والشبكه العنكبوتيه الانترنت، في الحقيقه كمن يفاضل بين الماء والحليب، فلكل دوره ولكل مجاله ولكل عصره. فالكتاب فالوثيقة لا يمكن أن نتصور أن الإنسان إذا أراد أن يتأكد من الوثيقة وصحتها أن يعود إلى أصلها. فالفضاء الشبكة العنكبوتية هي فضاء ووسيلة عصرية تكنولوجيا تسهم في تسهيل عملية البحث عن المعرفة، وتسهم كذلك في الاتصال السريع بين مختلف الجامعات، بين مختلف الأفراد في بقاع العالم، لكن لكل مجاله. فالكتاب هو الأصل الذي نعود إليه لنتأكد من المعرفة، لأن في كثير من فضاءات الانترنت نجد هناك مكتبات افتراضية، وهذه المكتبات الافتراضية المصورة هي في الأصل كتب موجودة في رفوف المكتبات. فإذا أراد أن وجد الطالب أو الباحث عن كتاب مثلا يعني في الفضاء الانترنت، عليه أن يعود ليتأكد منه في الأصل، وهو الكتاب المطبوع الورقي. فأرى بأنه لا ينبغي أن نفاضل بين الكتاب والشبكة، لأن الشبكة هدفها الأساسي هي عملية التواصل. نبدأ من فكرة أن الانترنت فيها معلومات عامة، ومعلومات خاصة. تقدر تصيب أشياء عندها علاقة بالواقع، تقدر تصيب أشياء هي فوق وبيان عندها مجال خطأ. من باب أن الانترنت يكتب فيها أي شخص موجود، ولا عنده أي شخص عنده اتصال بالانترنت. الكتاب هو منشورة
تقدر تقول باللي هو منشورة علمية تحمل مجموعة من الأفكار مترابطة، تقدر تصير 12 درس في الكتاب ولا 12 شابيتر يتكلموا على نفس المواضيع أو المواضيع متقاربة. نقدر نقول إنه الأشخاص اللي يبحث عن المعلومة ديريكتومون، هذه المعلومة خاصة، يقدر يكونسلتي للمنشورات العلمية pour avoir une information très précise, c'est-à-dire une information claire وبسيطة وديريكتومون تؤدي إلى الموضوع، بما أنه الكتاب هو قلنا باللي مجموعة من المواضيع المترابطة وين تقدر تمشي تقدر تصيب المعلومة اكزاكت وتقدر تصيب معلومات مترابطة معها. العلم دائما يصاحبه ثناء، والجهل يصاحبه هجاء. لو أردت أن تتوسع في العلم أكثر فعليك أن تكون للجهل أبصر. من الحكمة أن تعرف الجهل حين تلقاه، فهذا يعطيك فرصة لتتوقاه. الجهل ميراث الشياطين، فهو سلاحهم في السماوات السبع والأرضين. الجهل نقطة سوداء صغيرة لكنها أخطر داء. كلما غفلت عن العلم تكبر إلى درجة أنها قد تجعلك تكفر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.